بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم اصدقائي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ طبعا احد الاصدقاء قال عندي ابصم وعلى مود يريد يربط لها ريمونت، فقال شلون اقدر اتبع القفل والفتح، ال lock وال unlock بالسيارة. طبعا نجي نشرح على السيارات الياباني. اكثر سيارات الياباني يعني دائما تلقى بفتحة التحكم، وحدة التحكم اللي مثل هذه، تلقى مثل هذه الدقمة اللي هي فتح واغلاق، فتح واغلاق. هاي شلون تفتحها؟ تلقى بها كلبسة من هذا المكان، ممكن ترفعها، انا فاتحها، او منه ترفعها راح تطلع عندك هذه الفيشة مالتها. انا فاتحها، وهذه الفيشة راح تلقاها راكبة بها هيك، تفصل هالفيشة او هي راكبة، على كيفك انت براحتك شلون ما تريد تشتغلها. شنو تسوي بعد؟ تجيب globe فحص مثل هذا، مثل هذا globe فحص انا مسوي هذا مرتبه حار وبارد. هذا قطب مسوي مثل حار او بارد، والثاني هذا تنطي بارد، سواء من بدن السيارة او تجيب بارد من السيارة، بكيفك. بعدها شنو راح تسوي؟ تجي تفحص هنا وتشوف ال globe يشتغل ولا ما يشتغل، فتظل تفتح واحد واحد. اذا اشتغل ال globe يعني معناه حار. طبعا هو شلون تعرف الاشارة السيارة سالبة او موجبة؟ احنا هسه هذا منطينا سالب، فتجي تفحص الى ان هذا ال lock او unlock يفتح او يغلق. انت ما تعرف، فتدور واحد واحد. ما اعرف، انا ما اعرف من هو اللي راح ينطيني الاشارة. شوفوا، سمعوا الصوت؟ هذا شنو؟ قفل. بس هذا قفل، هذا الجوه راح اضغط، شوف، فتح، فتح. هذا الفوق منه قفل، هذا الجوه فتح، هذا الفوق قفل. اذا هنا السيارة تشتغل بإشارة سالبة وفتح وقفل. عرفت هذه الوايرين اللي هم هذا ال wire، ذولي اثنين الجو، هذا وهذا، اللي هو هذا وهذا، ذولي فتح واغلاق، اللي هم نفسهم لما اضغط بوحدة التحكم هذه فتح واغلاق، فتح واغلاق. okay، عرفت. اتبع هذه الفيشة، اجي هنا جوا، هذه الفيشة هي هياها منها داخله، اتبعها هنا واحفظ الالوان. هذه اللونين، اللي هو هذا اعتقد ازرق على خط اصفر، والثاني اخضر على خط احمر مكحل بذهبي، لا مو بذهب، برصاص العفو. فتجي هنا تتبعهم. طبعا هسه الوايرات هاي هوسه، بس هي الفكرة تشوف هذا ال wire من طالع، تتبعهم هنا، تلقاهم نفس اللون، بس تجرحهم، يعني شوية توخر عنهم البلاستيك مالتهم وتربط وياهم جوا، وتجيب وايرات الريموت مالتك وتربطهم. هذه السيارات الياباني اللي بيها lock و unlock، فتح واغلاق. هذه بعض السيارات تجي مثل نيسان عندك 2006 او البيكابات بصورة عامه، البيكاب تجي منه القفل والفتح. هذه من تقفلها تقفل اربع بيبان، تفتحها تفتح اربع بيبان. هنا ما راح تسوي نفس الطريقه، بس تجيب بطل تربطه ويا هذه الدقمه اللي هنا، اكو سيمة الها، تربط البطل وياها وتعطي حار وبارد. مجرد ما راح تفتح وتغلق، راح تفتح وتغلق هذه. يا رب وصلت لصديقي ابو الابصم، والله نسيت اسمه واعتذر لاني تاخرت عليك. مع السلامة وشاكر لكم.